اليوم قررنا نتريق تكه. البارحة شو تريقنا؟ دجاج بالتنور. اليوم تكه وشيش اللي على صفحة. شيش ليه؟ شيش تكه وشيش كباب وشيش ليه. مرحبا. توثيق وشريك وداعتك. اصلي. وداعتك توثيق. اليوم ما عندنا احنا. يغزر. بعدين بينك داري بالطماطة العمة. اصلي. هذا قاعد يشوي لنا الكباب بعد دخانه. الا الاصلية، تريد النكهة الاصلية الا تجي هيك ماكل. يلا هذا وين؟ هذا اليتيم على الخضراء غزاليه. شارع البصرة. شارع البصرة؟ اي والله اليوم شارع البصرة، باكر ما تدرون وين راح نكمل وياكم. اويلي. وعليكم السلام حبيبي، هلا هلا هلا. ها ابو شريك جاهز؟ جاهزين. هذا البارحة تريقنا الشكل واليوم هذا الشكل. اليوم راح ننسبها، راح نراويكم قبل وبعد. قبل وبعد الهجوم. اشوف معك طماطم. بس وين لما تنقع بالليل؟ لك الا اصلي. ماكو ما يحلى الغداء ولا ريوق الا ببغداد. اليوم بتواصل وياكم ببغداد. ابو شريك لحق اصلي. من الابي. وين يا ربك؟ لا.